بزاف. كما قلنا ما نديروش بزاف la tomate conserve، خاطش تخلي القروصيه في الوسمو ديالنا. نزيدو لها النار ونغطوها باش طيب. On va farcir الزيتون. كما راكي تشوفي voilà c'est bon، كملناها. هاوليك الزيتون تاعنا farci. نديرو الصبيعات كما نقولو حنا مع الزيتون voilà، مع الزيتون واللحم تاعنا اللي طاب. هادو ما نقدروا ما نضيفوهمش في الطبق تاعنا. نقدروا ما نضيفوهمش bien sûr، كيما نقدروا نديروهم، كيما نقدروا نديروهم، كيما نقدروا ما نديروهمش. وكيما قلنا رشا، الزيتون نكونوا غليناه باش يتنحالو هذاك الملح ديالو. Voilà، هاو اللحم تاعنا يطيب. Voilà، هكذا كي غلى اللحم بدات تغلي la sauce تاعنا، نديرو الصبيعات تاعنا والزيتون يطيبوا كامل كيف كيف. يطيبوا كامل كيف كيف. Déjà اللحم بدا يدخلوا طياب، ونديرو الزيتون باش يطلق البنه ديالو في la sauce. De toute façon بدات الريحة تطلع. الله يسلمك. Voilà، نخلوه يطيب راشا. دركا مشاهدينا راح نتعرفوا مع فريال على المرحلة الاخيرة. Voilà رشا، دوكا هي المرحلة الاخيرة. دوكا كي قعدوا 5 minutes خلاص طاب كلش، 5 minutes ونطفو. نديرو شوية la moutarde تاعنا. شحال نضيفوا la moutarde؟ شوية، كاين الناس اللي تحب بزاف la moutarde، كاين اللي لا لا، تسمى على حسب الاذواق. Voilà، ونرمو les champignons تاعنا. Les champignons ضروريين في الطبق تاعنا ولا تاني نقدروا نحوهم؟ يعني هي ضروري، ولا نحينا la viande hachée ونحينا الشامبينيون خلاص ما قعد والو في الطبق ديالنا. ماشي ضروريين ضروريين، يزيدونا. Voilà، يزيدونا شوية تاع البنه، يضيفوا شوية للطبق. Voilà رشا هكذا. Voilà رشا 5 minutes وال plat تاعنا يطيب. Voilà مشاهدينا كما راكم تشوفوا بعد ما تحضر الطبق تاعنا نروحوا نشوفوا هو جدو. طبعا ما ننساوش السؤال تاع العدد. مساء الخير عليكم مشاهدينا الكرام، مرحبا بكم في عدد جديد من حصتكم بنة رمضان. هذه الحصة اللي تجيكم على قناة النهار تي في كل يوم في نفس الموعد. كما عودناكم في كل عدد نجيب لكم وصفه جديدة، ما تروحوش بعيد نشوفوا الشيف بشرى واش طيبتنا اليوم. عودة لكم مشاهدينا الكرام، كما عودناكم toujours مع الشيف بشرى. مساء الخير شيف. مساء الخير. Ça va؟ لاباس عليك؟ الحمد لله. الحمد لله ça va. الحمد لله. شيف واش حطيبي لنا اليوم؟ اليوم عندنا ان شاء الله حريره مغربية. Voilà، واش نسحقوا فيها؟ نجيب بزاف les ingrédients. فيها عندنا اللحم، عندنا بصل وثوم، عندنا زيت، راس الحانوت، فلفل كحل، طوماطيش concentrée، عندنا العدس، فرينه، خل، كروية، قزبر مرحي، ملح، وشوية زعفران وقرفه، plus les légumes تاعنا زروديه والقرعه واللفت، طوماطيش، و un bouquet garni تاع فيه كرافس ونعناع والحشيش مقطع. Voilà، و plus الماء. D'accord، بعد نبداو طريقه التحضير بشرى. Voilà، نبداو. بسم الله. عندنا شوية زيت نفرشو. هذا صافي نديرو بارد في بارد، ما نقلوش. عندنا ال morceau تاعنا تاع اللحم، toujours نديرو morceau تاع اللحم كي يطيب نحوه ونفتتوه ونميكسيو كاع الخضرة اللي عندنا تاع. تما كي نكملو نرحوها. Voilà، ما تحقيش تقطعي الخضرة الرقيقة. Voilà، عندنا البصل هكا يتقطع، الثوم هكذا. الخضرة هذه. عندنا الخضرة تاعنا. واش اصلها هذه الحريره؟ هذه حريره مغربية، يديروها صحابوها هنا صحاب الغرب، mais كل واحد والطريقة تاعو كيفاش يديرها. الحريره تختلف voilà من جهة لجهة، ماهيش elle est pas fixe. Voilà عندنا le bouquet garni تاعنا. عندنا العدس، نديرو غير شوية عدس. نبداو les épices، نبداو بالملح، شوية ملح، عندنا شوية قزبر ملحي، عندنا زعفران، شوية قرفه، فلفل كحل toujours حاضر في كاع les plats. Voilà toujours. عندنا راس الحانوت، الكروية. الكروية نخلوها هي الاخرى مع الفارينه والخل. Voilà كيفاش نديرو الكروية مع نخلطوهم كيف كيف؟ نخلطوهم، نديرو الخل، نديرو الكروية تاعنا، نخلطوهم ونديرو le levain كما نقولوا حنا levain، فارينه نحلوها شوية ماء ونديرو الكروية تاعنا ونتقلو بها الحريره تاعنا. Voilà ونديرو الكروية مع الحشيش مقطفه مع الاخر. Voilà نخلو كل حاجة تتقلى. Déjà كي تشمي فيها ريحتها بنينه. مع القليه راهي. Voilà voilà نمويوها. ونخلوها تغلي. كي طيب نحو ال morceau تاعنا تاع اللحم و les légumes تاعنا نرحوها ونفتتو اللحم نرموه لداخل في ريحنا. يعطيك الصحة بشرى. الله يسلمك. انا نخليك تكملي طيبي الحريرة تاعك ونقول لك نعاودو نولو بعد الفاصل. OK. اذا مشاهدينا الكرام فاصل ونعود على مائدة التقديم. عودة لكم مشاهدينا الكرام، عاودنا تلاقينا على مائدة التقديم. الحريرة تاعنا واجدة chef. Voilà حريرة، ودرنا خبز الدار، درنا الجلجلان والسانوج، ودرنا بالزيتون. يعطيك الصحة. الله يسلمك. صحة فطورك. الله يسلمك مريم، صحة فطوركم. الله يسلمك. إذا مشاهدينا الكرام صحة فطوركم، واستنوا في العدد القادم.